معايا ان انا شفتك. انا قلت ايه وانا ماشي معدي هتعرفني اول ولا مش تعرفني؟ كام كده؟ 25. احلى اربع طبق. احلى ده. خد بس الاول كده. ماشي شكرا كده. تمام اصحابك تمام صح؟ ايه تمام ولا لا زيادة ايه؟ الكاميرا دلوقتي بيصورك انك اهو بنات طول بيصورك والله. وانت طلعت راجل امين. لا لو عديت كده وكده ما كنتش عرفتك. قول لي حد شاف الحلقه بتاعتك لما نزلت؟ يا باي ده فيه احكي لي مين اللي شافها؟ جت عم يقول اتفرجنا عليها 6 مليون، ده كان ده من سنه. ايوه صح 6 مليون و200 الف صح اللي اتفرج عليه صح. وكل اللي اتصل بيا ويشوفني يقول الحلقه بتاعتك حلوه كويسه يعني الناس كلها شكرت فيه. مفيش واحد قال لي فيها اي غلط. عشان انت راجل زي العسل وابتسامتك حلوه